السلام عليك يا سيد البطحاء وابن رئيسها، السلام عليك يا وارث الكعبة بعد تأسيسها، السلام عليك يا كافل رسول الله، السلام عليك يا حافظ دين الله، السلام عليك يا عم المصطفى، السلام عليك يا أبا المرتضى، السلام عليك يا والد الأئمة الهدى، كفاك بما أولاك الله شرفا ونسبا وحسبك بما أعطاك الله عزا وحسبا. السلام عليك يا شرف الوجود، السلام عليك يا ولي المعبود، السلام عليك يا حارس النبي الموعود، السلام عليك يا من رزق ولد هو خير مولود، السلام عليك يا من خصص بالولد الزكي الطاهر المطهر العلي، اشتق اسمه من العلي، هنيئا لك ثم هنيئا لك من ولد هو المرتضى من رسول وأخو الرسول وزوج البتول وسيف الله المسلول، هنيئا لك ثم هنيئا لك من ولد هو من محمد المصطفى بمنزلة هارون من موسى، هنيئا لك من ولد هو شريك النبوة والمخصوص بالأخوة وكاشف الغمة وإمام الأئمة وأبو الأئمة، هنيئا لك من ولد هو قسيم الجنة والنار ونعمة الله على الأبرار ونقمة الله على الفجار. السلام عليك وعليه وعليهم أجمعين ورحمة الله وبركاته.